السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا، نكملوا la formation ديالنا ديال aide comptable. غادي نشوفوا la différence بين le journal، grand livre et la balance. Donc حنايا في la saisie ديالنا كنسيزيو في ال journal، كنستعملو les journaux على حساب شنو غادي نسيزيو حنايا. Donc فاش كنسيزيو في ال journal، automatiquement كيطلع لنا في ال grand livre. داكشي اللي سيزينا في ال journal كيطلع لنا في ال grand livre. ال grand livre كيطلع لنا داكشي كامل، الخلاصة ديال داكشي كامل اللي عندنا كيطلع لنا في la balance. Donc غادي نشوفوا الانواع ديال les journaux اللي عندنا. Donc عندنا journal achat، وكاين اللي كيفرق بين هاد journal achat، كيدير جوج، كيدير achat عادي ديال اللي كنستعملو، وكاين اللي كيدير achat import، كيحط فيها دوك les achats اللي عنده ديال اللي عنده الدواصل ديال l'import. عندنا journal vente و journal caisse و journal banque، هادو ديال ال trésorerie، banque و caisse. المهم هادو اللي كنستعملو بزاف مع journal OD اللي غادي نشوفو حتى هو. عندنا journal amortissement اللي كنسيزيو فيه شي acquisition ديال شي immobilisation. هاد ال journal OD كاين اللي كيسيزي فيه اي حاجة ما داخلاش في journal vente و journal achat، كيسيزيها في l'OD، بحال l'affectation de résultat، بحال variation de stock، بحال هادوك ديال ال charges constatées d'avance، هادوك كاملين كنسيزيوهم في l'OD. كاين اللي كيفرق مثلا هادوك les écritures ديال حتى هما كنسيزيوهم بعض المرات هنايا، كاين اللي كيسيزيوهم هنايا، ولكن كاين اللي كيفرق مثلا هادي كيسيزي فيها les écritures comptables ديال la paie ديال la CNSS و TVA، كيكونوا فيها les écritures comptables ديال TVA. عندنا divers créanciers بالنسبة لهادوك الدواسه ديال l'import، بالنسبة les déboires كاين اللي كيخلصهم بهاد divers créanciers ديال هذا ديال 4488، وهادو les à nouveau، مثلا شي حاجة ما جاتكش في العام اللي فات تقدر دوزها à nouveau. وهنا cession ديال les immobilisations، عندنا شي cession كنديروها في journal ديال cession. المهم هكا كيكون اي journal كيما بغا يكون، journal vente، caisse، banque، على حساب. كاين numéro de compte وكاين désignation ولا libellé، كاين débit crédit. مثلا journal achat كيكون هنايا ال fournisseur و libellé ديالو، يعني la facture و fournisseur شكون، كيكون montant هنايا في الكريدي. بالنسبة ل journal achat هنا كيكون classe 6 وهنا كتكون TVA. الا كان vente كيكون العكس، كيكون هنايا ال client، هنا classe 7 وهنا classe TVA facturée. Banque عاوتاني، بونك كيكون الخلاص ديال شي facture مثلا، ولا الخلاص ديال شي impôt مثلا، ولا شي حاجة، كيكون هنايا في ال débit، و ال fournisseur كيكون ال fournisseur في ال débit وكتكون la banque في الكريدي، يعني كتكون في الكريدي، يعني خرجوا منها الفلوس. عاوتاني الا كانوا الفلوس داخلين عندنا في la banque ديالنا، يعني خلصنا واحد le client، حنايا كنكونوا في ال crédit، ال client كيكون في ال crédit و la banque عندنا كتكون في ال débit، يعني فلوس دخلوا عندنا la banque. هكا كيكون ال journal. دابا غادي نشوفو ال grand livre. بالنسبة لل grand livre شنو كيعطيك؟ كيعطيك le compte وكيعطيك le tiers. كيعطيك le tiers، هاد le tiers هذا امتى كيعطي لك؟ الا مثلا درتي هنايا 34 21 ولا 44 11، الا درتي 34 21 هنا كتمشي لتحت كيعطيك le tiers، يعني le nom ديال هذاك le client ولا le nom ديال هذاك le fournisseur. اما الا درتي مثلا 51 41 ولا 51 61 ولا 44 41 ديال la CNSS ولا اي compte من غير ديال ال fournisseur و client، راه يعني ما غاديش يعطيك le tiers، كيعطيك داكشي اللي كاين في la banque. من غير مثلا الا كانت la banque عندك deux comptes، يعني الشركة عندها deux comptes مثلا، كيعطيك هنا 51 41 وكيعطيك هنا اش من بنك بغيتي باش تاخد على حساب la banque اللي بغيتي. Donc فاش كنسيزيو داكشي اللي عندنا في ال journal كيمشي لنا ال grand livre، كنمشيو نديرو grand livre باش كنقلبو على اي fournisseur، اي compte بغيناه، اي compte بغيناه كنلقاوه في ال grand livre. ما يمكنش تكون شي حاجة ما مسيزياش وغادي تلقاها في ال grand livre، من غير الا كان شي حاجة غطلع لك في ال grand livre، ولكن غطلع لك à nouveau ديال العام اللي فات، ما غاديش تطلع لك ديال هاد العام. بالنسبة la balance. ال balance راه كيكون من كيكون فيه داكشي كامل، الخلاص ديال داكشي كامل اللي كيكون في ال journal اللي كتسيزي كتلقاه في ال grand livre، كتلقاه في la balance. donc la balance كيكون فيها من ال classe 1 حتى ال classe 8، يعني classe 1، classe 2 les immobilisations، classe 3، classe، يعني حتى classe 8، حتى ال résultat اللي غادي تطلع لك في هذا العام هذا. donc كيكون بحال هكا، كيكونوا les tiers هنا، يعني مثلا كتقلب على un compte ولا كتقلب على un fournisseur كتلقى كلشي هنايا. هنا à nouveau داكشي اللي جاي عندك ديال العام اللي فات، سوا جاي في ال débit ولا في كريدي، يعني هنا كيكون débit و crédit. الا كان مثلا ال client غيجيك في ال débit، الا كان ال fournisseur راه غيجيك à nouveau في الكريدي. عندنا هاد les opérations ديال هاد العام هذا، يعني كيكون soit ال débit بال crédit، يعني les clients اللي كندوزو هاد العام و les fournisseurs اللي كندوزو هاد العام. عاد le solde، شنو كيعني هاد le solde هذا؟ مثلا داكشي اللي جايك من العام اللي فات à nouveau. هنا مثلا ناخدو un exemple ديال واحد ال client، هنا جانا واحد à nouveau هنايا، غادي نزيدو ال débit وال crédit ونخدمو حنايا مع هذاك، ونخدمو مع هذاك le client حتى كنساليو، غادي يطلع لينا هنايا le solde. الا باقي شي حاجه كنتسالوها لهذاك le client غتطلع لينا هنايا في ال débit. الا مسولدي راه ما كيكونش كيطلع ال solde zéro. غير رد البال ما يكونش عندك هنايا في الكريدي، ما يكونش في ال crédit. donc la balance هكا كتكون، وإلا كانت la balance مقادة، يعني انت كتشوف في l'analyse ديال الاخر ديال العام كتشوف la balance خاصها تكون عندك مقادة مزيان باش يطلع لك le bilan ديالك ما غاديش يكون عندك فيه مشكل. donc قلنا فاش كناخد واحد la facture كنسيزيوها، مثلا facture achat ولا facture vente، كنسيزيوها مع les tiers ديالها، مع ال TVA ديالها، الا فيها TVA، الا ما فيهاش كنسيزيوها. une fois سيزيناها كيطلع لنا ال grand livre. بغينا نقلبو بال classe، مثلا ناخدو exemple ديال les factures ديال ال vente، سيزيناها جينا ال grand livre، نقدروا نقلبوا ب le client، نقدروا نقلبوا عليها بال classe 7 باش دوزناها. هنا une fois كطلع لينا في ال grand livre، الا طلعت في ال grand livre راه كطلع في la balance. صافي كنشوفو فاش كنبغيو نبوانتيو مثلا شي client راه كنمشيو لل grand livre كناخدو كيعطينا ال détail ديالو. وال grand livre كاين اللي كيعطيك مثلا يقدر يعطيك fournisseur مع la banque، يقدر يعطيك عاوتاني ال fournisseur مديطاي، fournisseur مثلا 44 44 11 مع TVA، TVA récupérable، مع ال classe 6. عاد في الاخر هنايا يعطيك مع la banque ولا مع la caisse على حساب باش خلصتي. صافي و la balance راه قلنا كيفاش غيطلع لك داكشي كامل اللي مسيزي في ال journal كيطلع لك في ال grand livre وكيطلع لك في la balance. donc هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد la vidéo هادي. غير كاين الفرق، كاين اللي ما كيفرقش بين le journal و le grand livre و la balance. اي حاجه سيزيتيها في ال journal كتطلع لك، اي حاجه باش سيزيها normalement، باش سيزيها كيخصك تختار un journal باش تسيزيها. الا سيزيتيها كتعطيك في ال grand livre وكتطلع لك في la balance. donc هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد la vidéo هادي. نتمنى يكون الشرح في المتناول ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.